لسه مكملين كلامنا معاكم عن كرة اليد، ومعايا دلوقتي كابتن فريق نادي هليوبلس كابتن احمد نادر. ازيك كابتن احمد؟ ازيك يا عمرو؟ ايه اخبارك؟ كله زي الفل. كله الحمد تمام؟ لله، كله الحمد لله زي الفل. الحمد لله. هبتدي معاك من الاخر ولا من الاول؟ براحتك. ماشي، نبتدي بقى من الاول. تمام. احمد نادر ابتدى يلعب كرة يد من امتى؟ وحبك لكرة اليد، لان انت ما شاء الله لعبت في النادي وكنت في المنتخب. الحمد لله. فيعني اكيد الموضوع ناتج عن حب برضه اكتر من هو الموضوع ابتدى من وانا عندي 6 سنين، فبقالي 20 سنه بلعب هاندبول، وبيني وبينك دي اكتر حاجه بحب اعملها اصلا في حياتي. وان شاء الله ربنا يكرم يعني ارجع منتخب تاني. انا كنت في المنتخب من قيمه سنه كده وما حصلش نصيب وطلعت، بس ربنا يكرم وارجع تاني يعني، واعرف ادي الرياضه دي حقها معايا يعني ان شاء الله. قول لي كرة اليد تتميز في ايه عن الالعاب التانية؟ بص، احنا كرة اليد عندنا تتميز ان انت لازم يبقى عندك يعني لازم يبقى جسمك ناشف، ان هي فيها التحامات كتيره. هي رياضه بالكوره بس هي تعتبر الرياضه كلها التحامات وكلها خبط، ولازم نفسك يبقى جايب، ان انت بتجري ملعب صغير بس بتجري مسافات قصيره بس سبرنتات، عكس الكوره ملعبها كبير، تعرف تاخد نفسك وبتاع. هنا انت على طول سبرنتات وشغال طالع نازل وبتاع، فلازم يبقى عندك نفس طويل، لازم تبقى عامل فتره اعداد كويسه. الكلام ده كله بيفرق في الملعب يعني. نقدر طب قول لي بتستعدوا ازاي؟ التمرينات بتاعتكم عباره عن ايه؟ بتعملوا ايه عشان تطول النفس؟ الاعداد بيبقى ازاي؟ اقول لك، احنا بنبتدي كل سنه في شهر، في نص 6 اول 7 تبتدي الاول، بتبقى التمرينات بتحمل جامد، بس بتتمرن 3 ايام في الاسبوع. بتروح التراك، لازم تجري كل يوم في التراك. طبعا الجيم ده حاجه اساسيه، فاهم، زي الاكل عندك. بتيجي الملعب هنا بتعمل تحركات سريعه، بتعمل نط حواجز، برضه ممكن تشوط في الاول، بس اول شهر شهر ونص مثلا ما بتمسكش كوره كتير، بيبقى التركيز قوي على النفس وعلى الفتنس وعلى التحمل. بالظبط كده. طب لما بتخش الجيم بتلعبوا ايه؟ بص، بنلعب كل حاجه، بس بص يعني عندنا مثلا اللي بيلعب رياضه معينه ما بيبقاش محتاج يضخم مثلا، لا احنا سيبك من موضوع التضخيم ده. لا احنا بص، احنا بنلعب العضله، ركزوا على الرجل مثلا، عضلات رجل، احنا اهم حاجه بالظبط. اللعيب الهاندبول اهم حاجه نصه التحتاني. النص التحتاني ده هو ده لعيب الهاندبول. بس انت كمان بتركز ان العضله تبقى قويه، ما تبقاش كبيره، تبقى قويه وسريعه معاك، عشان عندنا هنا في تحركات مفاجاه، وفي حاجات ما تبقاش عارف حسابك عليها، فممكن تتمزق، ممكن عضله تشد بتاع، فلازم تبقى العضله جاهزه، ولازم تبقى العضله قويه جدا من جوه. تمام. قول لي انت بقى ككابتن الفريق، اكيد بيبقى عليك مهام تانية وعليك يعني مسؤوليه تانية غير بقيه اللعيبه. يعني طبعا كل لعيبه عليها مسؤوليه وعليها يعني حاجات كتير، بس الكابتن هو الكابتن بتاع الفريق. بس بص، احنا عشان احنا هنا بقالنا حوالي 10 سنين مع بعض، وكلنا اعمار صغيره، كلنا قد بعض، فكابتن الفريق ده مش زي الفرقه الثانيه. الفرقه الثانيه تلاقي كابتن الفريق على طول فرق سن كبير بينه وبين اصغر واحد في الفريق. احنا هنا كلنا مع بعض، انا كابتن فريق كل حاجه، بس احنا بناخد قراراتنا مع بعض، وكل حاجه بتعدي على كل واحد في الفريق، فاهم، مفيش حد اقل من حد. بالظبط. حبيبي عمور. بس تهيألي بس برضه بيبقى عليك برضه حته كده. طبعا انا ببقى، بص، انا ببقى يعني انا اللي بوصل بين الفرقه وبين مثلا كابتن الفي، بين الفرقه وبين كابتن هشام قدري، اداره النادي لو في مشاكل في اداره النادي، الفرقه مثلا في حاجه مش عاجباها في التمرين بتيجي تقول لي، وانا اروح ابلغ الكباتن. هو دي يعني، بس في الملعب وبتاع لا، بيبقى في اكتر مني يعني. ببقى انا مثلا واثنين 3 تانيين في الملعب، في 2 في الهجوم و2 في الدفاع، دول الناس بتتكلم، مش انا بتكلم لوحدي طبعا يعني. بس قول لي يعني هليوبلس ما شاء الله الفتره السيزون اللي فات كان محقق نتائج هايله جدا، رابع افريقيا، ثالث دوري، اول كاس، الحمد لله. فطموح هليوبلس لغايه ان انتوا توصلوا لغايه فين، وهتعمل طموحكم ايه في الموسم ده؟ لا احنا ان شاء الله الموسم ده احنا مركزين، عايزين ناخد الدوري ان شاء الله يعني. ده هدفنا، ده التارجت بتاعنا دلوقتي، ان احنا الكاس بقالنا سنتين، سنه طلعنا الثاني وسنه خدناه، فدلوقتي مركز في الدوري جدا، ان شاء الله باذن الله نعرف ناخد يعني مركزين كل تركيزنا على الدوري دلوقتي. وطبعا مركزين في الكاس وافريقيا، عندنا سفريه في اغادير، ابطال افريقيا، ابطال الكؤوس، ان شاء الله برضه دي هنطلع نعمل فيها، نشرف مصر ومنظرنا حلو. بس يعني الدوري هو ده اللي تركيزنا جامد دلوقتي. تمام. قول لي يعني تكاد تكون كرة اليد في مصر هي اللعبة الثانية شعبيا بعد كرة القدم. بص، هو اللي خلى الشعب يحب كرة اليد ان كرة اليد رياضة فيها، الشعب عندنا بيحب الرياضة اللي فيها عنيفة شوية. هو يعني مش عنف طبعا، انا مش مصارعة يعني، بس عارف، رياضة فيها احتكاك، رياضة فيها روح. فاحنا الشعب المصري يحب ايوه بالظبط، الشعب يحب الحاجات دي، فاهم، هي دي الحاجات. لكن بقيه الرياضات طبعا بتبقى من بعيد، بتاع حاجات من غير لمس وكده، فالشعب هتلاقيه بيحب دي بعد الكوره على طول. زائد ان احنا كره اليد الحمد لله يعني في مصر من التسعينات واخدين كاس عالم شباب،
عاملين مراكز كويسه، بنروح كاس عالم، احنا تقريبا ما بنفوتش كاس عالم. اي نعم ما بنعملش حاجه، بس بنروح كاس العالم ومنظرنا حلو، بندي صوره حلوه، والناس شايفه ان مصر منتخب كويس واعضاء كويسه، ولسه اعمارنا السنيه صغيره، فان شاء الله الفتره الجايه يبقى في حاجه احسن يعني باذن الله. ان شاء الله. طب نقدر يقول لي، طب كرة اليد محتاجة ايه عشان تبقى الأول جماهيريا، وكرة اليد محتاجة ايه عامة في مصر يعني؟ بص، هو أنا شايف الصراحة أنت لو عايز تتكلم كرياضة بتعمل نتائج أو كرياضة منتخبها بيطلع بطولات أو كده، فأنا شايف إن هي كرة اليد المفروض تبقى رقم واحد في مصر، بس طبعا عشان كرة القدم رقم واحد في العالم كله فهي مغطية على كرة اليد، بس أنا يعني من وجهة نظري إن كرة اليد ناقصها بس إن يهتموا شوية بالمنتخب، ويعني يدوا اهتمام سنه بسيطه زياده، فاهم؟ وساعتها هي هتبين حتى للناس اللي ما سمعوش عن كره اليد ان كره اليد ده احنا المصريين احنا بنعرف نلعب كره يد، احنا بنعرف نكسب، بنعرف، عندنا روح، لعيبه كويسه جدا بسم الله ما شاء الله، عندنا كذا لعيب محترف بره. لسه كنت اتكلم معاك في نقطه الاحتراف دي، خلينا اللي بعديها. بس يعني كمان متهيألي غير اللي احنا متميزين فيها، هي جزء من تراثنا الفرعوني ككره يد، يعني لقوا كتير في معابد كره اليد موجوده يعني من زمان يعني. فاحنا هي في دم المصريين شويه. بالظبط. كلمني عن الاحتراف، والاحتراف بالنسبه للعيبه كره اليد في مصر. بص، بالنسبه للاحتراف في مصر، احنا الفكره بس عندنا ان احنا بيكتشفوا اللعيب لما بيكبر شويه. لو عشان تحترف بره، اللعيبه بره بتتربى بسيستم مختلف، باهتمام مختلف خالص، بيهتم كل لعيب باكله، بنومه، بكل حاجه انت مش متخيل يعني، فاهم؟ بس في لعيبه عندنا طلعت بره، وفي لعيبه طلعت الخليج، بس الحمد لله برضو عندنا كان محمد سند كان بيلعب معانا هنا، ودلوقتي بيلعب في اسبانيا ما شاء الله، برضو صوره مشرفه يعني لمصر. هو الموضوع مش صعب، بس هو الموضوع محتاج ان الواحد يعني يدي الرياضه حقها، فاهم؟ هو المصريين هنا مش متربين، الواحد مش متربي ان هو يدي الرياضه حقها، وكل رياضي فاكر ان يدي الرياضه حقها ان هو يتمرن بس ويجي التمرين بتاعه، فاهم؟ وده للاسف مش هو ده فكر بره. فكر بره ان انت بتدي الرياضه حقها دي من صحيانك، من اكلك، من فطارك، من غداك، من نومك، فاهم؟ هو ده الفرق بيننا وبين بره، بس احنا لو كل واحد ركز، كل واحد عارف يوصل، يعني الموضوع مش صعب يعني. قول لي من اصعب الماتشات بقى اللي لعبتوها كانت ايه؟ اصعب الماتشات الزمالك، اهلي وزمالك. بص، هو الاهلي والزمالك كده في اي رياضه ليهم يعني بيبقى الماتش بتاعهم ليه وضعه، بس احنا عندنا الحمد لله بنعرف ننافس مع الاهلي والزمالك، وما بيبقاش ماتش سهل عليهم خالص. بالعكس احنا يعني كسبنا الاهلي في ارضه في نهائي الكاس، واخدنا منه الكاس بعد ما هو كان كسبنا. يمكن الزمالك بس عشان السنه اللي فاتت رجعت له لعيبه خبره، فاهم؟ وطبعا احمد الاحمر مش هنتكلم عليه يعني. الناس دي يعني ما بتهزرش، فاهم؟ الناس دي بتلعب هاندبول وهي نايمه اصلا، فعشان كده ما بنعرفش يعني، بس ان شاء الله السنه دي هننافس معاهم يعني وناخد الدوري باذن الله. ان شاء الله باذن الله. من الفرق اللي انت بتشجعها بره مصر؟ بره مصر اكيد في فريق برضه حاطط عينك عليه بتشوفه بتفرج على PSG الصراحه. PSG باريس سان جيرمان فيها لعيبه يعني، فيها احسن لعيبه في العالم تقريبا حاليا. بيلعبوا هاندبول بقى، نتعلم منهم، فاهم؟ احنا نخش على اليوتيوب مثلا نشوف ماتشاتهم اللايف، حتى في تشامبيونز ليج ولا حاجه، الناس بتلعب بقى هاندبول مش مختلف عننا تماما، بس زي ما بقول لك هو اللعيب عشان بيطلع متاسس صح، فانت بتحس ان هو اسرع، تحس ان هو اجمد، بيعمل حاجات تانية ما بتشوفهاش في الدوري المصري، فالناس دي بنحاول نتعلم منها طبعا يعني كل حاجه ان شاء الله. قول لي اهميه ان التيم يبقى كله فاهم بعض وبالنظره يعني لازم يبقى في حته الكونكشن ما بين اللعيبه. بالظبط، هي دي الرياضه عندنا، ان هو بص زي ما انت شايف الملعب صغير جدا والتحركات سريعه جدا، فانت لازم تبقى فاهم اللي واقف جنبك في الملعب، فاهم؟ عشان تعرف تتحرك بعديه، تعرف تروح معاه، تعرف تيجي من وراه، فاهم؟ لازم تبقى طبعا متمرن معاهم كتير، لازم تبقوا اتمرنتوا اكتر من سنه، فاهم؟ عشان تاخدوا مع بعض. في لعيبه موهوبه طبعا تعرف تعمل الموضوع ده بسرعه يعني.